هكا الرئيس. خوتي خواتاتي، معاشر الرياس، إلا قلت لكم تي موسيقى، موسيقى قناوة ومدينة الرياح، بلا شك عرفتوني علاش كنهضر. خوتي خواتاتي، السلام عليكم، مرحبا بكم في مغامرة أخرى من مغامرات مع كالريس. الحمد لله بجهد الله سبحانه وتعالى وبفضل المتابعة ديالكم قدرنا نكملوا الموسم الأول، وخدينا قرار أن نواصلوا المغامرة في موسم ثاني، وما كانش يمكننا نبداو هذا الموسم هذا بلا ما نجيبوكم تشوفوا المسكن ديال الرئيس. لماذا؟ لأن هنا هذه المدينة هي مدينة الصويرة، اتخذتها ملاذ ليا والعائلة ديالي بعد تجربة دامت سنتين بمدينة الداخلة باش نقدروا نعيشوا وحده البحر، ولكن ارتئينا في آخر محاولة أننا نجيو نقربوا شوية للدار البيضاء بحكم المسؤولية ديالنا أننا نوضبوا لكم هذا البرنامج هذا. إذن اليوم إن شاء الله وهذه الحلقة غادي نخصوها لمدينة الصويرة الرائعة. ما غادي نقول لكم والو، أنا نخليكم تكتشفوا معايا حيث مغامرات ومفاجآت كثيرة كتسنانا. نتمنى من الله سبحانه وتعالى كل شيء يدوز على ما يرام، ونوريكم كاع داك الشيء اللي بغيتوا تشوفوا. السلام عليكم. كما هي العادة، هذا البرنامج هو معد خصيصا للرياس وكل محبي الصيد، وكيتجه عامة لكل عشاق التجوال والمناظر الطبيعية الخلابة. داكشي علاش، وبحكم أنكم في الضيافة ديالي في المدينة اللي استقريت بها مؤخرا، وقبل ما نبرمجوا رحلة الصيد غدا بجزيرة موغادور، غادي نصطحبكم اليوم في جولة بالصويرة باش نحاول نشرح لكم علاش اختاريت نسكن هنا. الله على قهوة الصباح قبالة البحر، واخا الريح تبقى المنظر رائع. وعصير الفواكه عند صاحبي قبالة السقالة، يا سلام. عندي موعد مع مارك وآيلين، إنجليزي وأرجنتينية، أصدقاء ديالي اللي قرروا كذلك الاستقرار بالمنطقة من بعد ما جالوا حول العالم عدة مرات، وهذا الشيء كمحب للمغرب كيملأني فخر واعتزاز. وبصراحة ما كيبخلوش عليا بالمعلومات القيمة باش نعيش أقرب من الطبيعة، وأكثر من ذلك كان حماق على وليداتهم. غير هو الرحلة مع مارك في السيارة العجيبة ديالو مغامرة بوحدة. مارك هو مخرج أفلام وثائقية، وآيلين كانت بطلة دولية في التسلق. والطريقة باش كيربيو وليداتهم هي بالنسبة ليا مثال يحتذى به، حيث في الصراحة احنا محتاجين بزاف الجيل كياخذ المبادرة والقرارات أكثر من جيل كيطيع الأوامر.
طلب منهم الأمر 12 سنة باش يبنيوا هذا المنزل اعتمادا على أدوات طبيعية. بزاف ديال الأسئلة كتبادر للذهن ديالي في هذه اللحظة، ولكن أهمها علاش هاد الناس اللي جايين العالم كامل اختاروا هذا المكان بالضبط. Well, it wasn't really a single decision that brought us here. It was this has just been like the culmination of many different choices. I wasn't planning on coming to Morocco. I bought this little piece of land without ever having been to Morocco. I didn't actually come to Morocco. No, I didn't come to Morocco till 5 months after I had bought the land. I heard someone told me about the land. I was looking for a piece of land at the time, something interesting, something that would lead me down a different path, and it sounded interesting here. I didn't have time to come and look at it, but certain things happened that made me have a very strong feeling that I was meant to get this land. It kind of called to me in a strange way. There were lots of coincidences and. I don't know if you know the word serendipity. Serendipity. There were a lot of serendipitous things which happened. And everyone thought I was crazy. Everyone, my family, my girlfriend, everyone just thought, you must be mad. And there was never a plan to do something like this. It just, I thought, well, let's put a little house up. And then I thought, well, there's it's a great spot for windsurfing. I was into water sports, so maybe we do something big enough to have people come and stay. And we built this in 2009, at least the walls. This little piece of land and the community here and Essaouira and the project, it's given me everything that I was looking for. So that is what I find very interesting in all this. It's your way to think about the way to help people, local people, to replicate your experience. So you are trying to find a way to help the land give us what it can and teach local people to do the same. Yeah, or at least find some solutions because importantly, I was the only one in these two communities. I mean, now everyone has internet, everyone has a smartphone, but 10 years ago, no one had smartphones. Of course. I was the only one with access to the internet and Google and YouTube and the worldwide network of people trying to find solutions to this kind of environment. Yes, of course. And so the idea was that, well, I had access to this information that my neighbors do not. Therefore, if I can use that information and apply it here and find a solution to this and to that, then yeah, when they see that working, they can adopt it too. But you're English and you're Spanish. Yes, And Argentinian. I'm Argentinian? Yeah, Ah. I'm from Argentina. Okay, I speak Spanish, but I'm from Argentina. of course. Yeah. And you're growing your children in Morocco. Yeah, well, Isaac was born in the house. It was a natural birth here in the house. And Gaia was a natural birth as well, but in Ibiza. Yeah. Okay. Yeah, happy to growing the kid here. And Tell me about this experience. I noticed that, tabarakallah, your children speaks maybe 4 languages. they will. But Now they are in they are- English and Spanish. With the neighbor, they speak Arabic. and French as Yes. well, because we have so many friends who speak French. I wanted to know how do you manage. I saw Gaia climbing and I was scared, really. I have children and I cannot imagine seeing my little daughter climbing a wall without being behind her, and you gave me great lesson to give him the way or the time to find themselves, and if they need help, they will call. Yeah. We give a space to the kids. They know where the space it is. And we have amazing example with all the animals
Like then you will have a little kitten, and the mom always is watching the kitten, the little cat. Where he goes is the mom, but she always will give the space, and that is what I'm doing with my kids. I always give him the space to they can explore, and I think by intuition they know. Since they are very little, since they've been 3 months old, and they start to little bit move, because 3 months old the kid can now crawling, just start to move. I always give this space. Then they were experimenting for themselves, and they fell, they cry. It's a process. They learn. And they learning. I think that is a big thing for us. If you fail and you are painful, you're learning, and it's a way how you're learning in life. If everybody protecting you all the time, you don't know. Deal with things like that. You are a person that always think about natural things to heal your children. Yeah. So how can you manage to? Well, until now, the kid never take any medicine. And about another kind of medicine, like if the kid have headache or fever, I decide to do natural remedies, like putting them in water or potatoes. Everybody will laugh for that. A slice of potato, yeah. The slice of potatoes. Well, it's amazing. Very, very finely sliced potato. Yeah. I'm gonna go to the place I love the most in your house. I'm gonna take a little rest in the tower. You allow me? Yeah. Nice. Yeah. Thank you so much. Thank you, Mark. Thank you to come. Thank you, Ayelen. Yeah, thank you to come. هادي اجمل مكان كيعجبني في هاد البلاصه هادي، في هاد الدار ديال هاد الناس. علاش؟ اولا لان كما شفتوا الدنيا مرونه شويه، وانا ما كيخلينيش هاد الروينه هادي، بالعكس طونك سي بلان دو ليفغ ما عنديش مشكل. وبصراحه ماشي كنبغي نقرا، انا تزاديت صغيور اي حاجه لقيتها بين يديا ولا لقيتها مكتوبه في شي بلاصه تنقراها اوتوماتيكمون. دونك ما درتش شي مجهود باش نبغي لا ليكتور ولا القرايه. والمشكل انه كنلاحظوا بان الناس بزاف بعدوا على هذه المساله هذه. ما ننساوش بان ليماج مثلا كتكون 24 ولا 25 ايماج سكوند اللي كدوز في التلفازات نشوفوها ولا السمارت فون ولا لي فيديو كيعكزوا لو سيرفو، الوغ كو لا ليكتور كتخليك تخدم ليماجيناسيون ديالك، كتخدم لو سيرفو ديالك، ولو سيرفو ما حدك كتعكزو هو ما كيبقاش باغي يدير ليفور. دونك كناشدكم ربي وليداتكم على القرايه، سي سوبر امبورطون، مهم بزاف. هذا المكان هذا كنعجبني نجي وكل مره كنهز كتاب اوازار باسكو راه مشتين ان بو بارتو، فهمتي؟ كنهز نيمبورط كيل كتاب وتنقراه. ناوم شومسكي يمكن ما نكونش متفق مع هذا السيد هذا في النظريات ديالو وداك الشيء، ولكن ما عندي حتى مشكل. ليسونسيال بور مو انني نقرا ونعرف، وديك الساعه ناخذ موقف. اكثر من ذلك الهدوء هنا ما كيخليش العقل. لا فيو هنايا على البحر اون فاس اي مانيفيك، مونويغ وزرقطون لهيه، وعندك لي بلاج ايتوندو من هنا والغابه طالعه الفوق، سي مانيفيك ولو كالم. اش غادي نقول لكم؟ ما حدنا كنبعدوا على الطبيعه، وحنا كنبعدوا على الناتور ديالنا وعلى الانسانيه ديالنا، وما غاديش نلقاوها الا ما رجعناش لها عاوتاني. لا اله الا الله. مدينه جميله بهذه الالوان بزاف. كاين مارشي ديال السمك لهيه، وهنا العطاره. بالنسبه لكم نتوما كيبان لكم العطاره، انا بالنسبه لي جاي لعند الطبيب، حيت ما كنداواش بالادويه الكيماويه. وكنصحكم تعاود تخموا في هذه الطريقه نتوما. وليداتنا كنقهروهم بلي زونتيبيوتيك وبلي كورتيكويد، وهذوك الادويه الا داواو في بلاصه كيمرضوا في بلاصه اخرى. انا كل ما كثر لي شي حاجه كنجي عند الصديق ديالي هنا كيعطيني الوصفه باش نتعامل بطريقه طبيعيه. نمشيو نشوفوا السيد. خويا ياسين، السلام عليكم. كي داير اخويا؟ بارك الله فيك. اخبارك؟ صحيحه؟ كلشي مزيان؟ توكلوا على الله. مرحبا بكم في المغارة علي بابا. علي بابا ياسين.
القصه بدات في واحد هذه واحد 7 سنين ولا 8 سنين. كان عندي واحد المشكل في المسيرنات ديالي، مشيت عند الطبيب ومشيت عند لا فارماسي باش ناخذ الدواء، وجو مو رابيل تري بيان كانني خلصت 660 درهم. انا عقلت على لي شيفر باسكو انا نعاود لكم علاش. 660 درهم ديال لا فارماسي ديال الادويه، وخديت تبعت الدواء ولكن حتى شي تحسن. كانت واحد الظاهره انا كيفيقوني المصارن مع 5:30 ديال الصباح كل صباح، ورغم انني تبعت الدواء حتى شي جديد. جيت لمدينه الصويره في واحد لو كادر بروفيسيونيل، جيت خدام وكنت عاوتاني فيقوني المصارن مع 6:30 ديال الصباح، 5:30 ولا 6 هكاك، وقلت غادي نخرج نتمشى باش لو عسى يفوتني داك الوجع. خرجت نتمشى تيبان لي العطاره بداو تيحلوا، بان لي ياسين تيحل في المحل ديالو، وجيت لعندو شرحت ليه، قلت ليه شنو كاين، قلت ليه شنو المشكل ديالي وهذا. خدا الكفه ديال الميزان وبقى تيدير لي شويه ديال العشوب وهذا. ملي جمع لي داك الشيء وعطاني قال لي تصوبوا بحال هاتاي وشرب كاس كل صباح. وكان عقل مزيان. ملي سولتو الثمن قال لي 60. انا ما عرفتش واش 60 درهم ولا هذا، قلت لي 60 شنو 60؟ قال لي 60 ريال. بقيت كنشوف فيه، مكنت ليه داك الامكانيات وخديت هذاك الوصفه ومشيت دخلت للوطيل وعطيت للسيده باش توجد لي الفطور. قلت لها في بلاصه ما ديري اتاي صوبي لي هاد العشيبات هادو، وعلما انه قال لي كاس كل صباح. انا شربت كاس واحد صباح واحد، ما عمرني بقيت عاود داك الدواء وما عمرني بقاو جاوني المصارن، اللهم لك الحمد. ومن هذا المنبر كناشدكم كاملين، رحموا ورأفوا وليداتكم، ما تبقاوش تعطيهم لي برودوي شيميك بزاف. لي ميديكامون راه يقدروا يداويو بلاصه الا داووها، ولكن كيمرضوا بلايص اخرين. دوك لي برودوي شيميك انا بصراحه ما كنامنش بهم. والادويه كاينين كما قلت لكم في الطبيعه، الله سبحانه وتعالى خلق الداء وخلق الدواء. كنت دابا انا مولف، الا طرات لي شي مشكل كنجي عند ياسين كيقول لي جيب لي التحليله ديال الدم، كنمشي ندير لي زاناليز كنجيبهم ليه وكيعطيني العشوب اللي خاصين بهذاك الداء، واللهم لك الحمد كيجيب ربي الشفاء. ياك اخويا ياسين؟ الله يبارك فيك، شكرا. انت كما عارف ديما انت راك جربتي وخديتي تجربه انه كان كيضرك المصران، الحمد لله صار بخير. وراك دائما تجي للمحل وكتاخذ العشوب اللي كيفيدوك، وقت ما كتضرك شي حاجه راه كتجي عندي وديما كنصوب لك. وعارفك كتحب العشوب داكشي باش انا راه وجدت لك دابا شاي بالاعشاب خاص ليك ودا السي. الله يرحم الوالدين. فيه مكونات تاعو مزيانين وغادي تذوق ان شاء الله وغادي يعجبك، وفيه فوائد ومزيان لك عاوتاني للمصران وكل شيء. الله يرحم الوالدين الله يخطيك عنا. كما قلتي انه الناس التجؤوا للادويه كيماويه بزاف، ولو عندهم امراض اكثر من اللي كان فيه. يعني اللهم احسن يجي لعند العطار او العشاب تعرف المشكل اشنو كاين، تجيب لي التحاليل كما قلنا ديال فقر الدم او ديال التحليله ديال اشنو المشكل اللي عنده بالضبط، انا تنعرف شنو غادي نعطيه. ايه هو خصنا ولا بد نفكروا الناس بانه حتى هاد الاعشاب ما تتخذش عشوائيا، ماشي عشوائي، يعني خاص ان سيغتان دوزاج، باسكو الا ديباسيتي لو دوزاج في شي حاجه تقدر تضرك، تقدر تكون صعيبه شويه. اذا الانسان ما ياخذش لينيسياتيف بوحدو يدير داكشي كما بان ليه، يمشي يتجه لشي واحد بحالك بسم الله ما شاء الله اللي ضابط اللي كيعرف داكشي. وهذيك المساله ديال التحليله ديال الدم مهمه بزاف باش بالنسبه لك انت، باش كتعرف اكزاكتومون داك السيد شنو عنده وشنو اللي ما خصكش تعطيه. تقدر تكون عنده شي حاجه اللي تكون ما مزيانش لهذيك العشبه، دونك انت كتاليمينيها. نعم هذاك الشيء اللي كندير. ولا دوز انا اللي تنصوب بيدي، داك الشيء علاش ما كنعطيش الناس الاعشاب عشوائيين، حيت تنصوب لا دوز مخلط الاعشاب كلها كل حاجه على المقياس او لا العبار اللي خصني نعطيه، وتنطحنهم ليه في الماكينه عندي وكل شيء، وتنعطيه هو طريقه الاستعمال صافي. الله يعطيك الصحه. ودابا شهيتينا في هاد الاتيه باقيين كنتفرجوا فيها رانا اخويا. بسم الله. الله يرحم الوالدين. بسم الله. الله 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 الله. شنو فيه هذا؟ بقليز. هذا فيه العرقسوس وفيه القرفه دارسين سميت كاينه وفيه السكنجبير او الزنجبيل، فيه الكركدي اييه المعروف كركدي اللي بيسكوس هذاك. لي بيسكوس. داكور. لي بيسكوس كاين الاحمر اللي كنستعملوه للشرب، وكاين الابيض ديالو كيتستعمل للطبخ، حنا كنستعملوا الاحمر. كاين العلك. داكور. العلك ديال شجره اللوز، كاين النعناع، كاين الخدنجال، وباقي اعشاب اخرى. كاين خدنجال ما كاينش بواه الوالده؟ لا كنا اخذ نجال بوحدو، الوالده ديالو مشات. اللهم لك الحمد. وسيدي الله يخطيكم علينا. مرحبا. هذاك العسل اللي صيفط لي هذاك النهار ممتاز. مرحبا. حار ولكن غد الصباح تنفيق قرجوطي نقيه.
الحمد لله. والله العظيم مستر مزيان. مع العلم راه تقدر تستعملوا العينين. العينين نقطه وحده في العين كتنقي العين فيها هذا. وانا عندي الالرجي ديما للعين، ديما عينيا كديروا في العين مخلوطين. نقطه وحده كديرها قبل ما تنعس. والله ما عمرها كانت يومين 3 خباري. ايام كدير عاوتاني نقطه راه مزيان. هذاك العسل نيت هو هذاك نيت العسل نيت. ماشي واحد اخر. حيت هذاك راه ديال الزعتره. اكزاكتومون داكشي اللي قلتي لي هذيك المره. الاصلي جاي من نواحي ديال الصويره من سيدي كوكي. سبحان الله، ما عمرني ما كنت اتخيل هذه القضيه، العسل مزيان للعينين. انا كنت كنديرو، كان عندي الرجي في العينين وكنت كنديرو. وكاين بزاف ديال الحوايج الحمد لله عندنا في بلادنا، غير خصنا حنا نعرفوا قيمتها. اللهم لك الحمد. هادشي اللي كاين، راه داكشي علاش لا بلوبار دو طون تنحاولوا ماشي نفيقوا الناس، حيت حنا ما عندناش هاد لا بريتونسيون نقولوا بان حنا فاهمين، غير تنحاولوا نقربوا للطبيعه، باسكو ما حدنا كنبعدوا منها وحنا كنتهلكوا، ما حدنا كنقربوا ليها وحنا كنرجعوا للاصل ديالنا. حنا راجعين من الارض، جايه من الارض وليها غنرجعوا وانا في الارض. ودوانا في الارض. سبحان الله. اللهم لك الحمد. الله خلق لنا بزاف ديال الاعشاب من الارض. كاين الاعشاب اللي كتنبت بوحدها وكاين اللي حنا اللي كنعاونوها باش تنبت، وراه فيها فوائد كثيره. خويا ياسين الله يرحم الوالدين، نشكرك بزاف على الاستضافه. مرحبا. وفرصه مقبله ان شاء الله. الله يحفظك، الله يعاونكم. ما يمكنش نجيب لكم حتى التصويره وما نسمعكم شويه ديال الموسيقى. هنا عندي شي اصدقاء ديالي كنتجمعوا هنايا كيلكو سوا لا ناتور ديال لا ميوزيك، واخا حنا في الصويره وكان معروفه بالموسيقى ديال القناوه، ولكن اللي جا هنايا كيدير شويه من عنده كيلكو سوا الانسترومون، وكنحاولوا نخلقوا شويه ديال السعاده. اجيو تشوفوا. Kasunga seli wali muso bibulu bamuguji. Kasunga seli wali fembi kuno sa bamuguji. Kasunga seli haramu bibulu bamuguji. Bamana yake, bamuguji bamana yake. La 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 abolila, kabutu bolila, abolila, la la li la la li, la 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 li, la la li la la li, abolila. Mama na bolila. Ni
خوتي خواتاتي معاشر الرياس فيما كنتو، صباح الخير عليكم. انا اليوم متحمس بزاف حيت يمكن اول مره غادي ندخل لجزيره موغادور. جرينا الاجراءات كاملين، الرئيس عبد الفتاح تيتسناني بالزودياك لتحت. غنتوكلوا على الله سبحانه وتعالى ونوريكم هذيك المنطقه رائعه جدا، فيها موروث اركيتكتورال معماري، وفيها واحد ليسبيس ديال لو غاباس، واحد الصقر اللي كينيدي فيه غير تما، كيدير العش ديالو غير في ديك المنطقه، حنا الوحيدين في العالم اللي عندنا. اذا بالطبع غادي تولي محميه. عطاونا الناس اللهم لك الحمد زوتوريزاسيون باش ندخلوا، غنمشيو نوريكم داكشي، ولا كتب الله سبحانه وتعالى في الطريق نشوفوا واش دينا شي بياسه نصيدوا عليهم بالسرديل. جبنا معنا السرديل، نتوكلوا على الله ونشوفوا هادشي كله. سمعي كما شرت لكم قبيله، هذا المكان هو محميه ديال لو فوكون دي ليونور. هو هذا الاسم جا نورمالمون من واحد الملكه ديال لا ساردين اللي كانت مول كيفاش نقولوا كتبغي هذا النوع ديال الطيور وعزيز عليها هذاك الفرخ بالضبط، وقررت في القرن 15 انها تصدر ان ديكري اللي كيحميه. وباش تعرفوا بان الناس بداو بكري في هادشي ديال حمايه البيئه، بداو في القرن 15 الناس ديجا ايزون ديكلاري انه هذا الفرخ اللي بروتيجي. هو لا بارتيكولاريتي ديالو هو انه كيدير العشاش ديالو في لي زوندروا لي بلوز زيلواني، كيبعد من الناس او ماكسيموم. جوستومون علاش؟ باسكو لاكتيفيتي ديال الناس كتقهروا، داكشي علاش. وبفضل ان هذه المنطقه ولات محميه، كان واحد الوقيته قرب ينقرض غادي يمشي، دابا الحمد لله راه كاين اكثر من 1200 زوج، يعني 1200 عش اللي كل فتره تزاوج كتكون فيها 2 ولا 3 ديال البيضات في العش. اذا إلي اون بلين فورم، إلي بيان، ما كاين حتى شي مشكل من هذه الناحيه هذه. لربما هذه القضيه اوسي ديال لاموات، هذا اللي كنقول لها عوا حنايا كتبرزطوا شويه. بوركوا؟ باسكو ولات كثيره بزاف. دو مومون كو لو سيت اي بروتيجي، ولات حتى هي تتلقى راحتها وكتكثر بواحد الوتيره سريعه جدا. المشكل انها اغريسيف، كتمشي بعض المرات تجري عليه ولا تقتل ليه البيض ديالو باش يخوي العش وتعشش هي في بلاصتو. مي نورمالمون سبحان الله العظيم الطبيعه كتلقى الطريقه باش تريغولي داكشي ديالها بوحدها، ما كتحتاجش لينا حنا بزاف كونت لي كيستيون ديال الطبيعه كونتر الطبيعه. ولكن اللي صعيب بزاف هو لا مان دو لوم. ملي الانسان تيقيس شي بلاصه وتيوسخها وتيمرضها وافيك لاكتيفيتي بون، واخا سي ان سيت بروتيجي كما كتشوفوا راه كاينه لاكتيفيتي دو بيش. كاين الناس كيجيو، انتم راه بانت لي هذه قبيله مثلا، شو هاد لا كاركاس هذه ديال اللي كنقول لها حنايا السمطه، كيقطعوها الناس وكيديروها في هذوك الشركات هادو هنايا، كيديروهم من الداخل باش تخنز هذاك لو كازيي، وكيجي البولب ولا الكراب ولا اي واحد كيشم هذيك الريحه وكيدخل لداخل وكيتامبريزونا، ما يبقاش يعاود يقدر يخرج. سبحان الله على السنان عندها كي دايرين. شوف واو، يلا كملوا.
حنا الان فوق ديال الصمعه ديال المسجد اللي كاين هنايا في الجزيره. الجزيره فيها هذا المسجد، فهاد الباحه هذه اللي كانت عباره عن سجن في ذاك الوقت. كما كتشوفوا ما كاين لا بنايه لا والو، غير الحيط داير والناس كانوا كيحطوهم تما بحال هكاك. انا سولت قالوا لي راه ما كان لا بنايه لا والو، غير كيربطوهم في الارض وتيبقاو حاشاكم بحال البهايم. لا اله الا الله. اي بي كاين هذوك المراكز ديال المراقبه وديال الحمايه ديال الجزيره محطوطين فيهم المدافع وكل شيء، باسكو ملي كانوا كيجيو هذوك الاساطيل باش يهجموا على هذه المنطقه كانت تبدا لا ريزيستانس ولا المقاومه كتبدا هنايا. يعني من هنايا عاد كيبانوا لهم جايين وكيبداو يحاولوا يدافعوا على المدينه. كما شفتوا الامر السائد هنا هو هذه الطائره هذه. كاين الطير اللي قلت لكم لو غاباس داك اليونور كاين من الجهه الاخرى ديال الجزيره، وحنا وعدنا الناس اننا ما نمشيوش للموطن ديالو باش ما نبرسطوش. راكم عارفين راه محميه، دونك حتى حنا ولا بد نمتثلوا لهاد الاوامر هادو. اللهم لك الحمد، هنا الجو رائع وكتبان لكم المدينه ديال الصويره من هنايا. اول مره يمكن كنشوفها من هنا، عاد كتبان الجماليه ديال المنطقه والواد ودار السلطان فين كنا. لا اله الا الله، سي مانيفيك. على اي بقات لنا حاجه وحده، نتوكلوا على الله سبحانه وتعالى ونحاولوا نشدوا شي سمكه. يلا سيدي نشوف. السلام عليكم سي محمد. وعليكم السلام ورحمة الله. بخير. اخبارك؟ لاباس. صحتك بخير؟ بخير. الحمد لله. لاباس. عاود لينا. اييه. قالوا لي انت هو الامين على هذه الجزيره. اييه، انا هو الحريص على هذه الجزيره. بسم الله ما شاء الله. اييه. انا ضربت الدوره ديالي، تساريت شويه، مشيت للجامع لتحت. مرحبا. شنو الانواع ديال الحيوانات ولا الطيور اللي كاين هنايا؟ هنا كاين هذاك اسمه لي فوكو. كاين هذا لي كويلو، هذا كويلو. اييه. كاين ذاك الكاتراس، كاين ذاك اسمه هذاك اللقلق. اييه. اييه. كاين واحد الطير كيكون عامو كيقول لها ابو معلقه. يا بعض الخطرات كيجي لهنا كيصارح هنا لاسباتول. اييه. داك اللي عنده البيك فتح. اييه. هذاك سبحان الله. يكون هنا بعض الخطره، ماشي بزاف، ما يقدرش شي 10 طيور هكاك 12 اللي تيكون. والغراب، كان الغراب هنايا؟ كان ولكن ما بقاش. كان دابا واحد 20 سنه هذه، واحد 20 سنه ولا 25 سنه باش ما بقاش هنا. سبحان الله. دابا انا لاحظت بان هذا الطير هذا ولا كثير بزاف في الصويره. هذا اللي فوكو. لا هذا هو. هذا هو. كثار. وربما السبب هو هذاك الغراب كان كياكل لها البيض ديالها ما بقاش. ماشي الغراب، كانوا شي ناس اللي ماتوا، هذوك الناس الله يرحمهم، هما اللي كانوا تيحيدوا لها هذاك البيض، تنقصوا لها البيض باش ما تهجمش بزاف. هذاك البيض ديالها. كان واحد 3 الناس ولا 4 الله يرحمهم، كانوا هما اللي تينقصوا داك الشيء. ملي توفاو دوك الناس ما بقاش عندنا اللي كيريغوليو حنايا. ما بقاش حتى شي واحد كيحادي شي حاجه. لا اله الا الله. ومنين جابوا هذوك الناس هذه الفكره؟ كلها والفكره ديالو سبحان الله. ايوا ولكن الفكره مهمه بزاف. هما كانوا واحد الوقت كاسلاته كتقعد تبيض قبل ما يقرب سبحان الله. كيطيبوه كياكلوه. والخلاف ما كاينش. هذيك الساعه ما كانش حراسه. نهار ولات هذه الحراسه وهذوك الناس توفوا، ما بقاش حتى شي واحد يحادي شي حاجه. وكي داير لو فوكون؟ الفوكون مزيان دابا. مزيان. اييه دابا هذا العام راه تقريبا شي 2000. بسم الله ما شاء الله. شي 2000 عش. 2000 عش، اذا 4000 ديال الطيور. كاين اللي فيه 3، كاين اللي فيه بسم الله ما شاء الله. كاين اللي فيه 4، كلها هو. كاين اللي فيه 1. الحمد لله اذا مزيان. لا انا عجبت لي كثرت عوى بزاف. واحد 4 سنين هذه تزاد مزيان. العام اللي قبل منها كانت شي 1500، العام اللي قبل كانت شي 1200. الحمد لله. العام تبارك الله شي 2000 هذوك. اللهم بارك. مزيان سيدي مزيان. كاين كثر كيفرح. كاين كثر مزيان. والحيوانات سمعت كاين الرنب هنايا. قنيه. هي قنيه ماشي رنب. هي قنيه، هي الاصل ديالها قنيه، نهار جابوها. ولكن ولات تبلدات. بحال الرنب دابا. سبحان الله. ولات الصفه ديال الرنب. ورخصت كثير الا ما لقاتش صوفي الا كانت تهجم عليها عوى. كتاكلها هو ما كتخليها فين تخرج، كتضرك لها هذوك الاولاد ديالها. اذا بالليل يمكن تخرج. هي كتخرج بالليل، الا بالنهار نيت كتخرج، الا كان ما كاين الحساسه ديال شي حاجه كتخرج بالنهار، ولكن هو سبحان الله كدي لها الاولاد ديالها، كضربها حتى هي.
كضرب لها العين ديالها. بحال الحوت، راك شتي الحوت ملي كتكون كتعوم بعض المرات تخرج حيه ولكن ما عندهاش على عين، كتنقبها لها وسط الماء. كتضرب لها هو. سبحان الله. قول لي كتصيد؟ كنصيد. بان لي القصب الهيف. كنصيد. قلتي دير واحد الصناره اللهم بارك كبيره. شنو كتشد بها هذيك ديال الشوك؟ كنشد بها بوشا وكنشد بها الشراعي كبيره. كنشد بها الصنور. داكور الصنور يمكن. ديك المرينه. مرينه بزاف. هنا كاين المنع، هنا ما كيدخلش عندكم الناس اذا غيكون مغول شويه غادي يكون الحوت. شويه. لا هاد السنين تقرت واحد 4 سنين هذه ولا اسمها باش ولاو هاد واحد كاين واحد لاجنيور مزيان، وكاين هاد اسموها صحاب الدار حتى هما كيتعاونوا معنا. اللهم لك الحمد. مزيان. وكاين هذاك الحارس الاخر حسن قال هذاك مع الحسوه من المياه والغابات، هو اللي مخليني كاع هنا، هو اللي كيبيني هنايا. وقول لي الا بغيت نصيد باش نشد شي حوت نديرها فوق من الفاخر فين غنمشي؟ يصير لهذا الوجه ديال كليمي ولا هذا تحت النصيريه، تما تصيد فيه مزيان. بيناتهم بجوج، بين الحجرات بجوج بانت لي في تحت فرعون بانت لي ديك البلاصه تاع الحجر زوينه. شويه ماشي تال لا كاين لقطه الفرعون مزيانه. داكور. لقطه الفرعون مزيانه. على مولانا نمشيو نتوكلوا على الله سبحانه وتعالى. الله يرحم والدين سيدي محمد. شكرا رئيسك بخير، الله يعاونك. قالوا لنا الناس كما سمعتوا بان كاين السرد شويه، صافي ديال الماء بارد وبون على ليميت التصفاوه ماشي داكشي اللي بغينا، ولكن الله اعلم. انا تيبان لي ملي كيكون البحر مستور بحال هكا يقدروا يخرجوا بياسات زوينين، ولا بيبار دو طون البياسات الغلاظ هما اللي كيخرجوا في هذه الوقيته، حيت جوستومون ما كيشوفهمش داك الصغيور اللي هو لوبجيكتيف ديالو، تيكون مخبي كيخرج ليه وكيشوبيه. بون انا عندي غير السردين، مشيت الصباح تنقلب على شويه ديال القمرون ما لقيتش، ماغيو دابا طلع الماء ما كاينش فين نقلبوا على القمرون ديال الشقاق ولا شي نوع ديال الطعمه. عندي السردين غنقضي به غرض، شحطت شويه في واحد الصفاوه بانت ليا لهيه وغادي نشحط مور هذيك الحجره تما، باسكو راكم عارفين الحوت غادي يجي يقلب في لي فيفي، في البلاصه اللي فيها الماكله، في البلاصه اللي فيها بوزروق، في البلاصه اللي فيها الصخر اللي كيكون مخبي هذاك الشيء كله. دونك غادي نديروا هذه السرديله هذه ونديروها مور هذيك الحجره اللي هي ان شاء الله. وانا جبت قصبه نورمالمون ديال سبينينغ باش نجرب، مي الصفاوه ما تسمحش، وهاد القصيبه اللي كنت معول نصيد بها في لوكا، اون فا ايسيي لي دو. داكشي اللي قلت لكم هو اللي كاين، ملي تيكون بحال هكا الماء مخلوط شويه تيكون مستور، تيخرج شويه البريداتور. هذا نورمالمون راه تنقيسوها بالليل دابيتود. الله يجعل شي بركه. حوته ديال الطاجين العشاء، والوجهه مباشره بعد ذلك شاطئ إفتان، احد الشواطئ الخلابه اللي اكتشفت هذه سنين خلال رحله على الاقدام قمت بها بين الصويره وإمسوان.
اسيدي تبارك الله وصل على النبي عليكم. الله يبارك فيك. Alors, شكرا. qu'est-ce que c'est que cette histoire? تبارك الله وصل على النبي, vous êtes super bien équipés. بيكالا وكتساراو. Racontez-moi cette histoire. عاودوا لي هذه القصه هذه منين بدات وعلاش؟ حنايا سيتي من هواة الدراجات الهوائيه تنبغوا نكتشفوا البلاد. الحمد لله البلاد كتعرف كاين بزاف ما يتشاف. ايوا مره الواحد كيبغي يعاود يشوف بلايص جداد، ناس جداد. الوغ من بحال هكا تنعاودوا نكتشفوا البلاد اكثر. انتم vous venez d'où؟ منين بدات المغامره عندكم؟ حنا من مدينه اسفي، ومن اسفي بدينا لافونتور ديالنا. بسم الله ما شاء الله. جاتي من اسفي؟ تقريبا قلتنا الحافله من لاكاغوتير ديال اسفي، وتقريبا وصلنا للمنطقه ديال سيدي كوكي فطرنا فيها، ومن ثم بدات المغامره ديالنا. وفين الوجهه ديالكم؟ فين غادي تمشيو ان شاء الله لو ماكسيموم؟ ان شاء الله غادي نحاولوا عاوتاني نكتشفوا. هذه اول مره تنجيو هذه المنطقه اللي هي منطقه افتان. اول مره تبارك الله زوينه عجبتنا. غير هو كنصح الناس يردوا البال من هواة الدراجه الهوائيه، لان شويه الطريق شويه صعيبه شويه. الواحد يكون في ايكيبي طالع شويه، فوالا كاين الحجر بزاف. اكزاكتومون. وي الواحد ينتبه ويمشي بشويه وانت ما يغامرش، والسلامه هي كل شيء. ويكون بيان ايكيبي بيان سور. يكون بيان ما تخصو حتى شي بيان حاجة. كيبي، ويكون كما قلت لك ضابط المسائل ديالو، ضابط الوقت ديالو، لانه عامل الوقت هو عنده واحد الدور كبير. لانه تقدر ترخى و سور دو بلانينغ وتوصل معطل. خاصك توصل في الوقت قبل من الشمس ضروري باش الوقت، تمونتي لو كون. لانه اون فوا توصل العصريه خصك ضروري انستالا. نهايه الرحله. قلت لك حنا اول مره تنكتشفوا هذه البلاصه، وان شاء الله الوجهه ديالنا غادي تكون طفتنا اتفقنا ان شاء الله. غادي تباتوا تما اليوم. هي لوبجيكتيف ديال اليوم ان شاء الله ان شاء الله ان شاء بسم الله. الله ما شاء الله. علاء انا خصني نوض نمشي نشوف لا ماغيا تكمل العمره دابا شويه. شكرا على الله سبحانه وتعالى الا شدينا شي بياسه قبل ما تمشيو نجيبوها لكم تشويوها. بارك الله فيك. على مولانا. الله يعطيك الخير. يلا سيدي السلامه. اسمح لنا على افيك بليزير. راه شويه الارهاق، ما كاينش التركيز. لا بالعكس بسم الله ما شاء الله. ما كاينش تبارك الله عليكم. اسمح لنا على ميرسي بوكو. الله يكمل بالخير. ترك السلامه. السلام عليكم. شكرا. كما تيبان لكم انا جينا توكلنا على الله سبحانه وتعالى، ديبلوينا الماتيريال، دقيت شويه السردين رشيت هنا باسكو بانت لي هاد الحفيره هادي زوينه. كيبان لي الهيل تحت بوزروق وكاين كافيتي داخله لداخل. بارفو الحوت يبغي يدخل لهاد البلايص هادو مع لاماري دابا كتعمر، هو فين ما كتعمر لاماري غيبقى غادي تابعها. دقيت شويه ديال السردين هنا كما قلت لكم حيت بان لي البوزروق وداكشي، قلت غادي يدخل لهاد البلاصه هادي. ولكن الله اعلم الا ما الحوت ولا البحر خدا الدوش اليوم والشامبوان ديالو افيكاس ولا قشره غيان يا غيان. جي اسيي في كاع دوك البلايص كنلوح تحت منهم، خرجت حتى لهاد الحجره هادي حتى هي اوسي جي اسيي با غون شوز. وكنا معولين نديرو طاجين بالحوت الا شدينا شي حوته، ولكن لا بون نوفيل كو هاد المنطقه هادي فيها المعزي بنين، اذا غادي نعديو بالمعزي هاد المره هادي.
مي راه والو يتوش با الماء بارد بزاف il ne touche pas والو rien كيما كنهبط ليه الطعمه كيما كيردها ليا السلام عليكم سي حسين كي داير اخويا Bonjour. Bonjour. Comment ça va? Bien, et vous? Ah, c'est magnifique ici. Le petit paradis. Ah ouais. Alors, on s'est rencontrés hier. Tu m'as un peu parlé de ton parcours et ça m'a tellement intéressé que j'aimerais bien que tu me cites maintenant que Hussein est avec nous. Ton parcours et qu'est-ce qui t'a amené dans cet endroit improbable, bien que magnifique. Un peu le destin. Mais oui, ça va faire 6 ans que j'ai quitté la France, à peu près. J'habite à Essaouira, juste à côté. Et puis depuis, on revient, on est obligé. Ouais. On est obligé de revenir ici. C'est vrai que c'est très très beau. Un peu de simplicité. Moi, pour cette paire improbable et aussi magnifique que l'endroit que vous faites tous les deux, vous travaillez ensemble, main dans la main. Pas tout le temps ensemble, mais quand je suis ici, ouais, je viens l'aider, je viens des fois passer quelques jours, et quand je suis ici, je suis la commis d'office pour les frites et les salades. Et après, tu as un CV chargé dans ce sens. Moi, j'étais sur restauration à l'origine et j'ai eu un restaurant à Essaouira avant aussi, donc du coup, voilà, c'est une petite continuité, et puis bon, Oui, mais je reviens quand même sur ma question. Par quel hasard tu as rencontré cet endroit où... Qu'est-ce qui a fait déjà que Vraiment tu... le hasard. Enfin, on m'avait parlé de cette plage d'Iftan, il y a quand même 10 km de piste pour venir. Oui. Donc on m'avait à peu près expliqué la route et avec une amie marocaine à l'origine qui ne connaissait pas non plus l'endroit, on a décidé de venir une journée. Et on a rencontré Hussein qui était de l'autre côté à l'époque encore. Et puis voilà, on revient. وانت حسين؟ انت من المنطقة هنايا؟ انت ولد البلاد؟ تبارك الله، وكي جاتك الفكرة باش دير هذا المحل هنايا؟ الحمد لله الله يجعل البركة. وكي داير الوقت؟ الحمد لله بخير. كيجيو الناس شوية شوية في الصيف تيجيو الناس. في الصيف؟ في الصيف يونيكمون. في الشهر وسط العام؟ شهر 8 صافي. هنا خدام صافي. ما الوقيته هذه ما. ولكن عاوتاني غتقول لي راه 10 كيلومتر د البيست كما قالت اسيا سي سا؟ سي طون نون دو مسلمان. تبارك الله سي مانيفيك سا في بليزير. 10 كيلومتر بور لا بيست. 10 ديال الكيلومتر د البيست درناها البارح عرفت جو كوني. انا كتعرف القصه ديالي كيفاش عرفت هاد البلاصه. راه واعره شويه. انا جيتها من الجهه الاخرى. جيت بيست من الديبار. مزيان. الحمد لله. الحمد لله. مي سي مانيفيك. سي تري جولي سي مزيان. Déjà, pourquoi est-ce que moi j'adore cette région? Parce que ce n'est pas uniquement l'océan, c'est aussi la montagne. Oui. C'est la partie de l'Atlas qui touche pratiquement l'Atlantique et voilà, et tu as cette émulsion des deux et c'est magnifique. Et encore la chance d'avoir des pêcheurs sur la plage. Ouais, on les avait travaillés. Ouais. انت كتصيد شويه لا؟ هاد الوقيته ديال الشتاء وداك الشيء تنصيد انا. ما كتبقاش الخدمه لا ما كانش الخدمه داك الساعه، تيكون غير شهر 8 وشهر 9 شويه فيه صافي. D'accord. Et aussi dit merci beaucoup, merci de m'avoir accueilli et je vous souhaite tout le bonheur du monde. Très bien. Merci beaucoup. خويا حسين شكرا. اسيا Bonne route. merci. Ah ciao.
اخوتي اخواتاتي هنا سالت الرحله ديالنا لهذه المره هذه. كان لي الشرف انني ناخذكم في جوله في المدينه اللي اللي استقريت فيها، اللي ساكن فيها اكطويلمون، ووريتكم كيفاش نقدر نقضي النهار ديالي في هذه المدينه. وبفضل السلطات المحليه اللي سمحت لنا وفتحت لنا الابواب ديال المحميه ديال لو فوكون دي ليونور اللي هي ليل دو موغادور، تمكنا بان ندخلوا تمايا ونوريكم كيفاش دايره هذيك الجزيره من الداخل. وصيدنا تمايا جاب الله سبحانه وتعالى هذاك الخير شويه، وريناكم دوك الاسماك، ومن بعد مشينا لهذيك لا بلاج ديزيرت اللي وريتكم هذيك المره، وكنتمنى يكون عجبكم هذا الشيء كله. انا غادي نقضي الليله ديالي هنايا. بون دابيتود كندق الكيطون ديالي في يا اما في لو بروميي ولا الدوزيام نيفو، ولكن دابا بانت لي القضيه شويه صعيبه، غادي ندخل للواد لداخل ندق الكومبمون ديالي تما. كنقول لكم على بروشين فوا، وجدوا الكسب ومديو السنانر، وتسنانا في مغامرات اخرى. السلام عليكم. Carrasco.